أداة واحدة صغيرة صديقي لما اتعلمتها عرفت أكسب منها فلوس كتير، لأنها بتدخل في صناعة كل حاجة حوالينا النهاردة، وهي يا صديقي برومت انجينيرنج، أو يعني بالبلدي كده إزاي تكتب برومت للذكاء الاصطناعي. إيه ده يا طارق؟ إزاي أداة زي دي تقدر تجيب لك فلوس؟ ده بالظبط اللي أنا جاي أشرحه لك النهاردة خطوة بخطوة، وأشاركك معايا الرحلة اللي أنا عملتها عشان أحول الكتابة العادية دي لفلوس ملموسة معايا. فلو عايز تعرف أكتر يبقى لازم دلوقتي تصلي على النبي وتتابع الحلقة دي للنهاية. أنا طارق صادق وأنت منورني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في فيديو النهارده صديقي انا جاي اعرفك يعني ايه برومت انجينيرنج، وازاي الحاجه دي تقدر تعمل منها فلوس حتى لو انت لسه مبتدئ واول مره تسمع عنها النهارده. بس في البدايه تعالى اقول لك اصلا يعني ايه برومت انجينيرنج. خلينا ابسطها لك يا صديقي. الموضوع ببساطه هو ان البرومت ده هي الحاجه او الطريقه اللي بتقدر تتواصل بيها مع الذكاء الاصطناعي، بحيث انك تقدر تطلب الحاجه اللي انت عايزها صح وبالطريقه المظبوطه السليمه اللي في النهايه تدي لك النتيجه الاحترافيه اللي انت كنت مستنيها. مش نتيجه كده والسلام، ولا نتيجه تمشي الدنيا، لا، توصل بجد لنتيجه احترافيه. يعني ممكن واحد يدخل دلوقتي يكتب للذكاء الاصطناعي اكتب لي بوست عن الربح، وممكن واحد تاني يدخل يقول كلام تاني خالص، يقول له اكتب لي بوست على الفيسبوك موجه للشباب من عمر 20 سنه لعمر 25 سنه والجمهور كله يحمل الجنسيه المصريه. موضوع البوست عن تعلم مهاره جديده تقدر تجيب لك فلوس، والاسلوب يكون بسيط والهوك الموجود يكون جذاب ويشد الناس ان هي تكمل. تفتكر يا صديقي الطلبين هيدوا لك نفس النتيجه؟ اكيد لا، رغم انك في النهايه طالب نفس الحاجه، بس الطريقه نفسها اختلفت والمعطيات اللي انت قلتها للذكاء الاصطناعي اختلفت خالص. وهو ده بالظبط شغلانه البرومت انجينيرنج، ان انا بطلب حاجه معينه بس بشكل احترافي يخليني اخد نتيجه احترافيه. طبعا كلنا دلوقتي عارفين ان احنا في زمن الاي اي، واللي بيعرف يستخدم النهارده الذكاء الاصطناعي بيكون اسرع من اي حد في نفس المجال 10 مرات. يعني النهارده كاتب المحتوى بقى يقدر يكتب 10 بوستات في ساعه واحده، والمصمم بقى بيقدر يجيب افكار بشكل اسرع، والمسوق بقى يقدر يعمل الحملات الاعلانيه بتاعته النهارده بشكل دقيق اكتر. يعني من الاخر اللي معاه برومت صح يقدر يوصل لنتيجه احترافيه اكتر، وعشان كده المهاره دي مطلوبه جدا. بس الحقيقه برضه يا صديقي اللي انت لازم تكون عارفها ان مفيش حد النهارده هيجي يدفع لك فلوس عشان تكتب له برومت. لا استنى بقى يا طارق، انت كده فاجئتني. يعني انت اصلا بتتكلم ان هي دي الاداه اللي بتكسبك فلوس وترجع تقول لي مفيش حد اصلا هيدفع فيها فلوس؟ اصبر بس ما تستعجلش، اسمعني. الناس هتدفع لك فلوس عشان تجيب لهم محتوى فيه ابداع، او تجيب له افكار لفيديوهات تفايرل، او سكريبت حلقات يجيب مشاهدات، او تقدر توفر له وقت ومجهود اكتر. يعني من الاخر تعلي جوده الشغل بتاعه. طب ما كل ده اصلا يا صديقي بيتعمل عن طريق البرومت انجينيرنج اللي احنا بنتكلم عنه. لما يبقى معاك برومت صح تقدر تطلع كل النتائج دي بشكل احترافي ومبدع وجذاب، والعميل اللي معاك يقول لك يلا انا عايز منه تاني. فبالبلدي كده يا صديقي انا مش عايزك تبيع لبن، لا، احنا عايزين ناخد اللبن ده نطلع منه القشطه والزبده ونعمل منه جبنه، فنبيع الحاجات دي بشكل اغلى. فبدل ما تروح تبيع البرومت نفسه، لا، روح اشتغل انت نفسك بالبرومت ده وطلع نتائج تقدر تبيعها. فعشان كده انا قلت لك ان هي اداه واحده قدرت تكسبني فلوس كتير وفي مجالات مختلفه. ازاي تقدر تعمل ده بقى وتقدر تكسب منه فلوس؟ ده اللي هقوله لك في الخطوه الجايه. بس قبل ما اروح للخطوه الجايه، لو كملت لغايه هنا ومركز ومصحصح معايا اكتب لي في التعليقات رقم 23، لان دي كلمه السر اللي هتعرفني مين صاحبنا اللي مركز ومصحصح ومكمل لغايه هنا. تعالى بقى يا صديقي ندخل للجد. ممكن تختار النهارده مجال زي مثلا السوشيال ميديا مانجمنت او اداره صفحات السوشيال ميديا، وتعمل باكج يا صديقي 30 بوست لمده شهر، زائد افكار زائد كتابه زائد تنظيم. الباكج ده مثلا تقول ان هو على سبيل المثال $50. صفحات كتير النهارده بفضل ان خلاص الفيسبوك دلوقتي بيجيب ارباح على مشاهده البوستات، يقدر دلوقتي يتعاقد معاك ويقول لك ادي $50 بتوعك، اعمل لي ال 30 بوست لل 30 يوم عشان يفضل عندي محتوى جذاب مستمر. وانت طبعا ولا هتعرف تكتب بوستات ولا تقدر تعمل اي حاجه من الكلام ده، بس انت عندك خبره في البرومت انجينيرنج اللي بالمناسبه لسه هنتكلم هتتعلمه ازاي عشان ما تستعجلنيش. هتدخل للاي اي وتقول له انا محتاج باكج احترافي مناسب لجمهور عامل ازاي وتفاصيل عامله ازاي، في لحظه هتلاقي معاك 30 بوست بتوع الباكج اللي انت حطيتهم للناس. او تشوف مثلا مجال زي الاي اي اوتوميشن، وده بصراحه اقوى مجال ممكن ارشحه لك ومنتشر دلوقتي بشده، تقدر تبحث عنه اكتر، او لو مهتم اكتب لي في التعليقات واعمل لك عنه حلقه منفصله. تقدر في الموضوع ده تستخدم ادوات زي شات جي بي تي او نوشن مثلا، وعن طريقهم تقدر تعمل ردود اوتوماتيك او ايميلات جاهزه او سيستم ينظم الشغل، وده بيتباع باسعار يا صديقي انت مش متخيلها وعليه طلب كبير جدا. او مثلا تتجه على طول لمجال الفريلانسنج، العمل الحر. ادخل مثلا موقع اب وورك ولا الحريفه ولا خمسات ولا اي موقع من المواقع اللي اتكلمنا عنها هنا كتير، بس ما تكتبش فيه ان انت بتعرف تعمل برومت انجينيرنج. اكتب مثلا يا صديقي كونتنت رايتر يوزنج اي اي، يعني انت كاتب محتوى يستخدم الذكاء الاصطناعي، وتبدا تكتب بقى برومتات تديك نتائج قويه وتبدا تعرضها، فالناس لما تقراها وتشوفها تقول لك حلو المحتوى ده،
ادينا منه. فمن الاخر انت دلوقتي معاك اداه تقدر تشكلها براحتك وتدخلك اي مجال تحبه النهارده. والله يا طارق انا مش مختلف معاك، بس الفكره ان انا لغايه دلوقتي مش معايا المهاره دي ومش عارف بتتعمل ازاي. ممكن بقى تشرح لي بتتعمل ازاي؟ الموضوع كله يا صديقي اقدر الخصه لك في 4 خطوات، لو عملتهم هتحترف الموضوع ده. اول حاجه هي تركيبه البرومت. اي برومت في الدنيا عشان يكون احترافي لازم يكون فيه 4 حاجات. اول حاجه رول، يعني انت مين. بعد كده تاسك، يعني انت عايز ايه. بعد كده محتاج منك تفاصيل اكتر. وفي النهايه بنختم بالاوتبوت فورمات او الشكل النهائي اللي انت محتاجه. يبقى في البدايه انا مين وعايز ايه منك وايه التفاصيل اللي انا محتاجها والشكل النهائي عامل ازاي. لو اديته ال4 حاجات دول انت بقى معاك الشكل المثالي للبرومت اللي انت بتطلبه. تاني خطوه انك تبدا تجرب كل يوم. كل يوم جرب 5 برومتس، عدل عليهم، جرب فيهم وشوف النتائج وشوف ايه الاسلوب اللي بيوصلك لاحسن نتيجه ممكنه. ثالث خطوه هي التمبلتس او القوالب الجاهزه. بعد ما بدات افهم الدنيا ابدا اعمل ملفات او قوالب لكل حاجه. يعني مثلا انا عندي قالب جاهز لعمل بوستات الفيسبوك، كل اللي عليا بدخل اغير في الكلام ده كله، الموضوع بس اللي انا عايزه يتكلم عنه. فانا مثبت كده الجمهور ومثبت الفئه ومثبت انا مين ومثبت انا محتاج ايه، بس بنغير بس نوع البوست بيتكلم عن ايه. او قالب جاهز للتسويق، كل اللي عليا مثلا ان انا بغير بس الجمهور المستهدف والمنتج اللي ببيعه، لكن باقي الكلام هيبقى زي ما هو. الموضوع ده هيوفر عليك وقت ومجهود كبير جدا، ومش هتقدر توصل له بشكل سليم الا بالخطوه اللي فاتت الخاصه بالتجربه، انك تكون جربت كتير عشان توصل لاحسن تمبلت فيهم. رابع خطوه ان انا ببدا اختار مجال بعينه. يعني من الاخر ما تبقاش بتاع كله، اختار ماركتنج، تعليم، تسويق، اختار لك مجال وركز فيه عشان تحط كل تركيزك على المجال ده وتقدر تطلع بجد قوالب جاهزه متنوعه لكل حاجه انت محتاجها في المجال، احسن ما يبقى عندك قوالب كتير لمواضيع كتير جوه مجالات كتير فتبدا تتوه ويحسوا ان انت لا مش متمكن ومش محترف في الحته بتاعتك، ده انت بتاع كله، وبتاع كله في المنطقه دي مش كويس. لو عملت الخطوات دي يا صديقي هتلاقي نفسك بعد كده اسلوبك حتى مع الذكاء الاصطناعي عشان تطلب اي حاجه تخصك هتختلف جامد. بعد ما كنت بتقول له زي اول الفيديو كده اديني مثلا افكار للفيديوهات، بقيت هتقول له صيغه تانية خالص. هتقول له ان انت دلوقتي خبير على اليوتيوب ومحتاج منك مواضيع 10 فيديوهات مناسبين للجمهور من سن 20 ل 25 سنه. الموضوع اللي انا بركز فيه هو الربح من الانترنت، والمواضيع دي عايزها تكون جذابه وقابله للانتشار، ويا ريت يكون فيها عنصر فضول عشان يضمن ان الجمهور يكمل للنهايه. محتاج يكون الاسلوب بتاعي بسيط وواصل للكل. لما تكتب كده صديقي هتاخد نتائج ما كنتش تتخيل انك تقدر توصل لها. ولما تبدا تكتب بالشكل ده وقتها بس تعرف ان انت اتعلمت تعمل برومت انجينيرنج. في النهايه صديقي الموضوع مش سحر، هو بس سلاح قوي جدا ومحتاج اللي يستخدمه صح. ولو قدرت تستخدمه صح هتوصل لمسافات تانية قوي في شغلك ما كنتش تتخيل انك تقدر توصل لها اصلا. لو عايز نعمل لك فيديو عن اهم 20 برومت انا بشتغل بيهم وفرقوا جدا في الشغل بتاعي، اكتب لي تحت في التعليقات واعمل لك الحلقه دي قريب. المهم انت كمان تكون دعمتني ونزلت عملت لايك حلو زيك وعملت سبسكرايب جميل وفعلت زرار الجرس، لان الجديد دايما مفيد. وعشان ما تنساش احنا هنا دايما بنقدم لك محتوى مفيد وخالي من كل الكلاكيع. في النهايه اتمنى بجد الحلقه دي تكون لطيفه وخفيفه وتكون بسطتم واستفدتم. كان معاكم طارق صادق، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.